طبعي أرفض كل إمارة يا ناصب عشقي حيدار، والنجف سنعلنها منارة منها المهدي سيظهر. طبعي أرفض كل إمارة يا ناصب عشقي حيدار، والنجف سنعلنها منارة منها المهدي سيظهر. سنفجر صليات النار ثارا للسهم بعينيك، والقبة لا تنهار أرواحنا كلها لبيك. مهدي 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 يا مهدي، مهدي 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 يا مهدي، عجل عجل ظهورك يا مهدي، اصحى داعش والنصارى يا مهدي. وسنصنع بالجسد حواجز تمتد بكربلاء للموصل، سنحول أحلامك هاجس عصر خلافتك لن يحصل. وسنصنع بالجسد حواجز تمتد بكربلاء للموصل، سنحول أحلامك هاجس عصر خلافتك لن يحصل. يا داعش لا تنوي جنون قبل تقدمك تفكر إني شيعي مجنون، ومقاماتي خط أحمر. إن لكربلاء العباس والنجف أمير يحميها، وزهراء لها حراس فالمهدي مقيم فيها. مهدي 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 يا مهدي، مهدي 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 يا مهدي، عجل عجل ظهورك يا مهدي، اصحى داعش والنصارى يا مهدي. لا الأول لا الثاني يحكم والثالث يحرق بالنار، أول علي فلتفهم والمهدي يختم بالثار. لا الأول لا الثاني يحكم والثالث يحرق بالنار، أول علي فلتفهم والمهدي يختم بالثار. إن مست يدك المحظور لمقاماتي أو تمتد، فسنقطع رأس العرعور ونبيد جذورك يا هند. مهدي مهدي